أسعد الله صباحكم من جديد في ساعتنا الثانية. حياكم الله مشاهدينا. الآن عندنا موضوع جديد ومحطة جديدة، هي إنشاء مركز معلومات البيئة والأرصاد والإنذار المبكر عن حالات الطقس والتلوث. طبعا ضمن سلسلة المبادرة التي تطلقها وزارة البيئة والمياه والزراعة، تم إنشاء مركز المعلومات البيئية والأرصاد والإنذار المبكر عن حالات الطقس والتلوث بهدف تحسين مراقبة جودة الهواء في المملكة. وللحديث أكثر عن هذه المبادرة يسرنا أن نرحب بضيفنا عبر الهاتف من جدة المهندس عبد العزيز السفياني، نائب الرئيس العام للخدمات المشتركة في الهيئة العامة للأرصاد وحماية البيئة. صباح الخير وأسعد الله صباحك. أسعد الله صباحك أختي منيرة والأخ عبد الله، وأنا سعيد جدا أن أكون معكم في هذه القناة الغالية على قلوبنا. الله يحييك، حنا السعادة مهندس عبد العزيز. خلينا في البداية نتكلم عن مبادرتكم لإنشاء المركز المعلومات البيئة والأرصاد والإنذار المبكر عن حالات الطقس والتلوث. تفضل. أولا أخ عبد الله، المبادرة هي ضمن مبادرات الهيئة في ملف البيئة والمياه والزراعة، وتشارك الهيئة ب 17 مبادرة في هذا الملف لتدعم رؤية المملكة 2030، وبالأخص اللي هو أنه تكون المملكة منصة لوجستية. المبادرة هي عبارة عن مركز للمعلومات الأرصاد والإنذار المبكر لجمع المعلومات البيئية والأرصادية وتحليلها ونشرها لكافة القطاعات اللي هي تساهم في هذه المبادرة. ممتاز. طيب مهندس عبد العزيز، ايش ابرز اهدافكم من انشاء هذا المركز؟ ابرز الاهداف انه تكون منصة معلوماتية متكاملة وفعالة لربط الجهات ذات العلاقة بالاستجابة، سواء للإنذار المبكر لبعض الحالات الطقس الشديدة اللي تمر على مناطق المملكة، كذلك حالات البيئة، المعلومات البيئية والاستفادة منها، وإنشاء قاعدة بيانات بيئية وأرصادية موحدة على المستوى الوطني أولا، وكذلك أنها تكون وحدة متخصصة داخل هذا المركز لسرعة إيصال المعلومة والربط مع الجهات ذات العلاقة، سواء الداخلية أو على المستوى الإقليمي أو المستوى الدولي، لأنه حقيقة الأرصاد والمعلومات البيئية نتشاركها على المستوى الإقليمي ونتشاركها على المستوى الدولي. ممتاز. طيب مهندس عبد العزيز، يعني إنشاء مثل هذا المركز هل سوف يؤدي إلى توفير مثل ما يقولون يعني توفير المعلومات المناسبة اللي ممكن يعني قراءة مستقبلية للمناخ أو شيء؟ حدثنا عن ماهية عمل هذا المركز بس عشان نوضح للسادة المشاهدين. يعني حقيقة المركز حيكون فيه خدمات إضافية. طبعا احنا نقدم خدمة الملاحة الجوية ونقدم خدمة طبعا الطيران، سواء الطيران المحلي أو الطيران الدولي. كذلك حيكون في خدمات إضافية لموضوع اللي هو الملاحة البحرية، وفي كذا في مجموعة من الخدمات حتنزل لموضوع الملاحة البحرية سواء الدولية أو اللي هي تكون خاصة بالمملكة. كذلك في خدمة اللي هو النقل البري، الملاحة البرية. نحن نقدم الخدمة الآن لبعض خاصة للحجاج والتنقل بين المدينة ومكة المكرمة، ولكن عندنا خطة أنه تصير الآن مع شبكة القطارات في المملكة، بدأنا معاهم، ولكن المركز حيفيد في تقديم جميع الخدمات وخدمات إضافية. كذلك الخدمات الزراعية سيكون في تقديم الخدمات الزراعية إضافية في الهيئة العامة للأرصاد وحماية البيئة. نستهدف كذلك اللي هو خدمات الأرصاد لقطاع الطاقة التقليدية والمتجددة. طبعا الشركات في مشاريعها وفي استثماراتها تحتاج معلومات أرصادية، سواء معلومات على مستوى التغيرات المناخية والمعلومات المناخية على المدى الطويل، فهذه اللي ستقدمها المركز، بالإضافة إلى الأبحاث والمختصين في الجهات في الجامعات والجهات ذات الأعمال البحثية. ممتاز. مهندس عبد العزيز، أنتم تواجهون الكثير من التحديات والصعوبات، كيف هذا المركز
أنه ممكن يساعدكم ويحد من هذه التحديات عندكم؟ أولا الطلب المتزايد على المعلومات الأرصادية صار في الآونة الأخيرة حقيقة. إذا لم يكن في مركز على المستوى الوطني وتبادل المعلومات، حيكون في بطء في إرسال المعلومة، بطء في الاستجابة. فهذا المركز هو أهم تحدي كان يواجهنا، اللي هو سرعة إيصال المعلومة ودقة المعلومة. المركز هذا يعمل خلفه مجموعة من الأنظمة مثل الرادارات، محطات الأوتوماتيكية، محطات جودة الهواء، المحطات البحرية. فجميع البيانات كانت لأنظمة متفرقة، الآن سيكون في مركز موحد ونستفيد من المعلومات الدولية. فهذه ستفيدنا في موضوع اتخاذ القرار الصحيح وسرعة إيصال المعلومة. فهذه أهم تحدي كان يواجهنا. ممتاز. مهندس عبد العزيز، برضو يعني لما نتكلم عن وزارة البيئة والمياه والزراعة، يعني ما شاء الله عليكم في مبادرات متميزة. هذه المبادرة تأتي من ضمن سلسلة مبادرات سابقة أطلقتها الوزارة مع طبعا مع رؤية المملكة 2030. في المقابل يعني هذه المبادرات اللي تقدمونها، كيف قرأتم تفاعل الناس معها أول شيء، والجهات ذات الاختصاص، وبرضه ايش المبادرات الجديدة إن شاء الله؟ حقيقة المبادرات في وزارة البيئة والمياه والزراعة تتقاطع جميعها، يعني سواء من ناحية مبادرات الهيئة العامة للأرصاد وحماية البيئة، أو المبادرات اللي تخص قطاع المياه أو تخص قطاع الزراعة، فهي مكملة لبعض. جميع المبادرات ومكملة لمبادرات أخرى في القطاعات الأخرى. جميع المبادرات مركزة على أهداف الرؤية 2030 واللي تخص البرنامج التحول الوطني اللي هي 36 هدف. فالآن احنا جميع إمكانياتنا سواء في الهيئة أو في الوزارة مركزة على 36 هدف مخصصة في برنامج التحول الوطني. فمثل المبادرة المركز اللي الآن نتكلم عنها حقيقة تشترك في جميع المبادرات الأخرى، تشترك في مبادرات جودة الهواء، تشترك في مبادرات المياه، تشترك في مبادرات أخرى، لأنه مركز معلومات يصبح متصل بجميع المبادرات الأخرى. جميع المبادرات تصب بياناتها، بالأخير نحصل على معلومة صحيحة، معلومة ممكن إنه نستفيد منها، نتخذ عليها القرار الصح، توصل بشكل سريع جدا. وهذا ما يحقق جزء من أهداف 2030. ممتاز. مهندس عبد العزيز، هل عندك كلمة أخيرة من خلال برنامجنا تبغى توجهها من خلال البرنامج للي قاعدين يتابعونا الآن؟ حقيقة نشكركم، وإن شاء الله عند الوزارة برنامج طموح مشاركة في برنامج التحول الوطني، وسيرى النور قريبا، وسنلمس جميع المخرجات حقته إن شاء الله خلال السنة الحالية والسنة القادمة بإذن الله. وشكرا لكم. شكرا لك المهندس عبد العزيز السفياني، نائب الرئيس العام للخدمات المشتركة في الهيئة العامة للأرصاد وحماية البيئة. يعطيك العافية على هذه المعلومات القيمة. وإن شاء الله يعني رؤية 2030 ليست فقط لتنمية الاقتصاد أو تطوير الثقافي، أيضا حتى المناخ يدخل ضمن تطوير هذه الرؤية لخلق